خاوتي عندنا نعود احمد وجينا من الجهة اليمنية لقينا هذا الباب، هذا بان باللي يهبط لتحت، لكن خاوتي راهي ولات مديرية ما قدرناش ندخلوا لداخل، الله غالب. شوف منا هذيك ثاني منا منظره رائعة على ولاية الاغواط، ومنا شوفوا خاوتي حتى بكري، شوفوا هنايا كيفاش يديروها، شوف يديروها شغل كي الدار، ما يديروهاش كيما حنايا بلا باش الدراري ما يطيحوش وباش يلا. المهم ربي يحفظ الجميع. هاتي الدمعة راهي من كثرة البرد، ماني ما لبستش، راني لابس خفيف ولا غير برد خفت عد نمرض، قشة بيا ولا راهي في الطوموبيل. المهم ربي يحفظكم ويعطيكم الخير. المهم انا خارجين نروحوا لبلاصه واحدة اخرى زينة ان شاء الله، ونكمل لكم التصوير. صلوا على رسول الله دائما وابدا، واشتركوا وفعل الجرس باش يوصلك كل جديد. سلام. ولاية الأغواط ترحب بكم وتقول لكم أرواح مرحبا بكم. 1857. يلا صلوا عليه. بلاصة زينة. وشنو خاوتي اللي يجي هذا المضرب هذه في هذا الوقت غير يلبس شوية، راه كاين شوية برد. يلا صلوا عليه. الرومارة، العزمارة، إكليل الجبل. يلا.